هذه الشجرة مربوطة بهاي الثريا بس. هذه الشجرة صناعية لو طبيعية؟ خلينا نتجول داخل البيت وبعدها راح تعرفون الجواب. وصلت لهذا البيت الساعة ب 12 الظهر ودقيت عليهم الباب، والبيت كديكور وجمالية يسر ناظرك أول ما تدخله، كل شيء مرتب ومصمم بدقة عالية من الديكور إلى الأصباغ. بس الصراحة احنا جايين نعلن عن الصبغ. بس هذا الديكور ابهرنا. هذا شغل الشركة؟ كله شغل الشركه. شنو هذا صبغكم؟ والله ينطبع عليه لو ما ينطبع؟ قابل للتنظيف براحتك. واحدة من خصائصه قابل للتنظيف. هسه دا تشوف هذا المكان. شفته؟ راح اشوف لك اياه قبل شلون. شوف حسين طلعها هسه. النعومة والمتانة والبياض الفائق شفناها بهذه الجدران، واللي اشتغلوه دهانات الجزيرة اللي رحنا لهم للشركة وشفنا عندهم الكثير من الألوان. أي لون يعجبك تقدر تجي تشوفه وتختاره بأحدث الموديلات العالمية وأحدث طرق خلط واختيار الألوان. أما موضوعنا اللي بدينا به فهو الشجرة. شوفوا هاي مربوطة بالحديد، يعني مو طبيعية، صناعية. دهانات الجزيرة بالحلة، شارع 60، مجمع الشارقة، بداية شارع الحسينية.